زاير أو باقيك ضيف. يا لابس الأخضر جننتني، سكنت في قلبي وبالك وصيف. يا بدر يا كامل في طلعتك، شغلت أفكاري وقلبي معك تسهر لك. الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. نبقى مع عالم الألوان، واليوم نحن ضيوف على اللون الأخضر. يعد اللون الأخضر من دلائل العيش والنضارة والتفاؤل، ويرتبط بمعاني الوفاق والسعادة والطاقة الإيجابية للحياة. كما أن للون الأخضر قوة تأثيرية في المساعدة على الشفاء وتعزيز القوة الصحية. اللون الأخضر يغزو البيئة ومظاهر الحياة المختلفة، ويعد اختياراً بديهياً للكثير منا. الأخضر والطبيعة. اللون الأخضر أكثر الألوان بهجة للعين وراحة للنفس. هو لون الطبيعة بامتياز، به تكون أكثر اكتمالا وانسجاما، كما نكون نحن أكثر توازنا مع أنفسنا ومع البيئة. يحتل اللون الأخضر مساحة هي الأكبر والأكثر اتساعا في العالم. الأخضر لون البيئة الأم في أكثر صورها عنفوانا وجمالا. الأخضر في الطبيعة شجر وعشب وتمر، وأيضا هناك حيوانات كثيرة ذات لون أخضر تكيفت مع الطبيعة برداء أخضر كالضفادع وبعض الأفاعي. لذلك فاللون الأخضر يغزو البيئة والطبيعة ومظاهر الحياة المختلفة. الأخضر لون الطبيعة، جبال خضراء في الربيع، وممرات خضراء عشبية، وغابات خضراء واسعة، وأشجار عالية باسقة مثمرة. الأخضر والخير. يتساقط المطر، ومعه يأتي الخير العميم والوافر، يغسل الطبيعة من كل كدر وحزن، فتتحول الأشجار إلى اللون الأخضر الناصع، ومعه يهب نسيم عليل يحمل في طياته رائحة طبيعية لا توازيها رائحة، إنها رائحة التربة، وقد امتزجت بالمطر فبدت وكأنها تفتح صدرها لاستقبال المطر. الأخضر وراحة البال. تخيل نفسك وأنت تسكن منزلا وسط طبيعة خلابة محاط بأشجار عالية. أية راحة نفسية ستشعر بها آنذاك. صوت الماء ينساب بين هذه الطبيعة الخلابة، فيجلب معه الخصب والنماء والخير. أوراق الأشجار الخضراء تهلل فرحا باستقبال الماء الذي سيلبسها جواهر خضراء جميلة، وكأنها ترتدي فستانا أخضر مرصعا بالياقوت البراق. الأخضر والصحة. كلنا يعرف البازلاء والسبانخ والتفاح الأخضر والفليفلة الخضراء وفاكهة الكيوي
والشاي الأخضر وفاكهة الأفوكا وغيرها كثير وكثير يغلب عليها اللون الأخضر. لها دور كبير على الصحة، وهي أغلبها جيدة للبدن وتوفر العناصر الغذائية اللازمة للبدن، وتساعد كذلك في التخلص من السموم. الأخضر والتقاليد. اللون الأخضر في الثقافة العربية يرتبط بالجنة ولباس أهلها، وبالتالي يرتبط أيضا بالبهجة والسعادة والتفاؤل. اللون الأخضر لون الحناء التي تعتبر في الأعراف الشعبية دليل قوي على التفاؤل والسلام، كما أن لباس ليلة الحناء يمتاز بلونه الأخضر الجميل. الأخضر والتأمل. إن التأمل في اللون الأخضر يعمق في اتصالك بكيانك الداخلي، فنحن نبتهج في فصل الربيع عندما تزهر النباتات وتحيط بها درجات الأخضر المتعددة، وهذا اللون يحثنا على التصرفات المثمرة ويخفف من آلام الحزن والندم، كما يزيد من مشاعر الرضا ويزيل سموم البدن والذهن. والتأمل في اللون الأخضر يمكن أن يساعدك على تحقيق نجاح أكبر في كل نشاطاتك. الأخضر والجمال. يشكل جزء من جاذبية العيون الخضراء ندرتها، وتجعل صاحبها محط الأنظار. فالشخص صاحب العينين الخضر كثيرا ما يجذب الاهتمام، وكثيرا ما تغنى الشعراء والفنانون بالعيون الخضراء، مثل نزار قباني حينما قال: في عينيك ربيع أخضر يغويني، بظلال المرمر يغويني، فأحبك أكثر وعيوني من أجلك تسهر. وقال أحدهم: الجمال يلفت العيون، وعيونك الخضراء تلفت القلوب. اللون الأخضر في القرآن الكريم. ورد اللون الأخضر في القرآن مرة في وصف النباتات، ومرة للشجر، ومرات للسنابل. فقد ورد اللون الأخضر في القرآن بأكثر من آية، وله دلالات عدة، منها وصف أهل الجنة وما يحيط بهم من نعيم. قال تعالى بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: متكئين على رفف خضر وعبقري حسان. صدق الله العظيم. وكان اللون الأخضر هو اللون المفضل عند النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وأخيرا، من الطريف أن نذكر تلك التجربة التي مرت وتمت في لندن على جسر هناك كان يعرف بجسر الانتحار، لأن أغلب حوادث الانتحار كانت تتم من فوقه، فعمدوا إلى تغيير لونه الأغبر القاتم إلى اللون الأخضر الجميل، مما سبب في انخفاض حوادث الانتحار بشكل كبير وملحوظ. لذا أعزائي، فاللون الأخضر من بين آيات الجمال التي
يوقفنا القرآن أمامها كثيرا، فالألوان المختلفة دليل على قدرة الله وعظمته الذي نوعها وأبدعها. قال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.